السلام عليكم. هذا الفيديو غيكون خاص بالتصحيح ديال واحد ليكزامان بالنسبه للماده ديال لا ميكرو ايكونومي. اذا بالنسبه لهاد ليكزامان غيتكون من 3 بارتي. بالنسبه لا بروميير بارتي عندنا واحد لا كيسيون دو كور: présenter les points de divergence entre le monopole et la CPP. اذا باش تحددوا هاد لي بوين دو ديفيرجونس يعني خصكم تقراو الكور مزيان الخاص بلو مونوبول الى سي بي بي. اذا غنحاول نعطيكم في هاد لا كيسيون النقط الاساسيه ديال لا ديفيرجونس، يعني ديال الاختلاف ما بين لو مونوبول الى سي بي بي. يعني راه كاينين بزاف ولكن غنحاول نركز لكم على الاساسيه. اذا بالنسبه للبروميير بوين عندنا في لو مارشي دو سي بي بي كما تعرفوا عندنا بليزيور اوفرور فاس ا بليزيور دوموندور. هذه هي الحاجه الاولى اللي غتقولها. ولكن في لو مونوبول العكس، تيكون عندنا ان سول اوفرور فاس ا بليزيور دوموندور. وبالنسبه ليكيليبر اوسي كاين واحد الاختلاف كيفاش تلقاو ليكيليبر. تيكون ليكيليبر في لو سي بي بي ملي تيكون عندنا لو بري تساوي لو كو مارجينال، وفي لو مونوبول تيكون عندنا ملي لا روسيت مارجينال تتساوي لو كو مارجينال. aussi في le CPP le prix est fixe par le marché، يعني le prix تيكون fixé par le marché، يعني le marché هو اللي تيحدد le prix. بالنسبة لو مونوبول تيكون عندنا le prix est fixé par la firme، يعني تيكون يعني ديك لا فيرم اللي مسيطرة على لو مارشي هي اللي كتحدد لو بري. وبالنسبة لو سي بي بي aussi تيكون عندنا واحد ليبر اونطري اي سورتي. وبالنسبه لو مونوبول تيكون عندنا لي باريير ا لونطري، يعني ما تيكونش داك لي ليبر اونطري اي سورتي في لو مونوبول. هادو هما النقط الاساسيه ديال لا ديفيرجونس اونتر لو مونوبول و لو سي بي بي. يعني غنحط لكم واحد الوثيقه يعني في الديسكريبسيون ولا في الكومونتير الاول في لا بروميير كومونتير غنحط فيها يعني واحد لو طابلو في هذا الفرق ما بين لو مونوبول اي لو سي بي بي. نشوفوا بالنسبه لا بروميير اكزرسيس. بالنسبه لهذا الاكزرسيس عطينا يعني واحد الاكزرسيس على لو سي بي بي، على لو مارشي دو سي بي بي. قال لي هنا عندنا 100 فيرم ايدونتيك، وهنا لو كو توتال موين تساوي جوسكو بلس 6 بلس 18 على كو، يعني la fonction de coût total moyen. aussi هنايا la fonction de demande inverse بي تتساوي 330 ناقص كو على 2. اذا بالنسبه لا بروميير كيسيون قال لكم هنايا qu'il sera la quantité produite par une seule firme s'il cherche à maximiser ses profits. يعني هنا شنو خصنا نلقاو؟ يعني la quantité produite، يعني la quantité d'équilibre par une seule firme ماشي ديال لو مارشي. اذا باش نلقى نشوفوا الجواب ديال هاد لا كيسيون. اذا ليكيليبر دو مارشي لي كونديسيون دوبتيماليتي عندنا هما في لو سي بي بي، في لو كادر دو مارشي دو سي بي بي عندنا لو بري تساوي لو كو مارجينال. يعني اول حاجه خصني نلقاها هي لو كو توتال. بالنسبه لا فونكسيون دو كو توتال موين عندي، يعني باش نلقى لو كو توتال هو لو كو موين فوا كو، سهله. اذا يعني غتعطيني لا فونكسيون دو كو توتال تساوي جوسكو او كاري بلس 6 كو بلس 18. لو كو مارجينال هو لا ديريفي ديال لو كو توتال، يعني غنديريفي هاد لا فونكسيون هادي غادي يخرج لي بان لو كو مارجينال تساوي 4 كو بلس 6. وعندنا هنا لو بري تساوي لو كو مارجينال، يعني ان لو بري تساوي 4 كو بلس 6. اذا غادي نلقاو لوفر انديفيديوال. هادشي كامل درناه باش نلقاو لوفر انديفيديوال يعني ديال شاك فيرم. اذا هنا لا كونتيتي اوفرت، يعني غنخرج كو هنايا من بعد التبسيط غتخرج لي بان لا كونتيتي اوفرت ياك بيان لوفر دو مارشي. لوفر انديفيديوال عفوا هو 1 على 4 بي ناقص 3 على 2. باش نلقى لوفر دو مارشي كامل يكفي اننا نضرب في 100، حيت عندي 100 فيرم.
يعني شحال من واحد تيغلط في هادي، ردوا معها البال مزيان. يعني غتشوفوا شحال عاطيكم هنايا بعدا في لو مارشي شحال فيها من فيرم. يعني 100 هنايا، يعني باش نلقى لوفر جلوبال خصني نضرب هاد لوفر انديفيديوال في 100. اذا هي هادي لوفر لا كونتيتي اوفرت بار لو مارشي كامل هي 1/4 بي ناقص 3/2 اللي هي لوفر انديفيديوال فوا 100. غيخرج لي بان لا كونتيتي اوفرت هي هادي. اذا باش نلقى ليكيليبر في لو مارشي كامل، يعني قلت لكم قبل ما نلقاو هاد لا كونتيتي برودويت، يعني خصني نلقى لا كونتيتي ديال لو مارشي كامل. اذا باش نلقاه يعني تيكون عندنا ديما لوفر جلوبال تساوي لا دوموند جلوبال. هي لا فونكسيون دوفر لقيتها. لا فونكسيون دو دوموند غنخرجها انطلاقا من هاد لا دوموند انفيرس اللي عاطيني هنا، يعني هي هادي لا كونتيتي دوموندي. اذا الا بسطت هادي غادي يخرج لي بان لا كونتيتي دوموندي هادي، غيخرج لي بان لا كونتيتي دوموندي بار لو مارشي تتساوي 660 ناقص 2 بي. اذا غندير ليغاليزي اونتر لوفر جلوبال اي لا دوموند جلوبال، غيخرج لي بان لو بري تساوي 30 اي لا كونتيتي تتساوي 600. اذا باش نلقى لا كونتيتي برودويت بار اون سول فيرم يكفي انني ندير هاد 600 على 100 فيرم اللي هي 6. اذا لا كونتيتي الجواب ديال هاد لا بروميير كيسيون لا كونتيتي برودويت ايكال 6. نشوفوا بالنسبه لا دوزيام كيسيون، قال لي كيلي لو سوي دو رونتابيليتي دو شاكون دي فيرم. اذا باش نلقى لو سوي دو رونتابيليتي ديريكتومون تيكون عندي سوا غندير لا ديريفي ديال لو كو موين على لا ديريفي ديال لا كونتيتي ايكال 0، و لو كو مارجينال تساوي لو كو موين. اذا غندير نخدمو بهادي. بالنسبه لا ديريفي دو كو موين يعني غنديريفي هاد لا فونكسيون، غتخرج لي 2 ناقص 18 على كو او كاري تتساوي 0. باش نلقى كو يعني غنبسط، من بعد التبسيط غيخرج لي بان كو تتساوي 3 افيك لو كو موين تساوي 18. الا عوضت هاد 3 في هاد لا فونكسيون دو كو موين غيخرج لي بان لو كو موين تساوي 18. دونك لو سوي دو رونتابيليتي كوريسبون ا لو بري ايكال 18، حيتاش عندي هنا لو بري تساوي لو كو مارجينال تساوي لو كو موين. يعني لو كو موين قلنا تساوي 18، يعني ان لو بري تساوي تا هو 18. اذا لو سوي دو رونتابيليتي غتكون عندنا في لو سوي دو رونتابيليتي لا كونتيتي تساوي 3 و لو بري تساوي 18، يعني لو بري تساوي لو كو مارجينال تساوي لو كو موين. اذا نشوفوا بالنسبه لهاد لا دوزيام اكزرسيس. بالنسبه لهاد لا دوزيام اكزرسيس تيهضر لينا على لو مونوبول. قال لك لي كو دو برودكسيون d'un monopole sont le coût total. Les demandes de biens au niveau du sous-marché 1 et 2 sont sous-marché 1, sous-marché 2. عطينا هنايا لا دوموند لو نيفو دو دوموند. يعني بحال اللي قلتي هنا في لو مونوبول قلنا تكون عندنا اون سول اونتربريز فاس ا بليزيور دوموندور. يعني قال لي هنايا هاد لا فونكسيون دو كو توتال ديال هاد لونتربريز هي هادي، ويعني كتخدم في جوج ديال لي مارشي. باش نشرح لكم هاد ليكزيرسيس، يعني عندنا هاد لونتربريز هادي لا فونكسيون دو كو توتال ديالها هي هادي وكتخدم في دو مارشي. يعني في هاد لي مارشي غنشوفوا يعني خصنا نحسبوا ليكيليبر. في لا بروميير كيسيون قال لي ديتيرميني لو بري لا كونتيتي ديكيليبر دو مونوبول سامبل. يعني في لو مونوبول سامبل قلنا هادي تكون عندنا اون سول اونتربريز ياك وكتخدم في جوج ديال لي مارشي. في لو مونوبول سامبل يعني غتخدم بنفس لو بري وبنفس ماشي نفس لا كونتيتي ولكن بنفس لو بري، يعني تتبروبوزي نفس لو بري في جوج ديال لي مارشي. اذا ليكيليبر دو مونوبول سامبل باش نحسبوا ليكيليبر تيكون عندنا لي كونديسيون ديكيليبر هو لو روسيت مارجينال تساوي لو كو مارجينال ديريكتومون. يعني تنديروا هادي، يعني خصكم تعقلوا عليها مزيان وتعرفوها.
عندنا لو كو مارجينال هو لا ديريفي ديال لو كو توتال، غادي يخرج لي جوسكو بلس 4. يعني خصنا نحسبو دابا لا غوسيت مارجينال. باش نحسبو لا غوسيت مارجينال عندنا لو غوسيت توتال تساوي لو بري فوا لا كونتيتي. لا كونتيتي هي هادي، هي كيو ان. لا كونتيتي تساوي كيو ان بلس كيو دو، يعني غادي نجمعهم، يعني كيو ان بلس كيو دو غادي تخرج لي هادي، يعني من بعد التبسيط غادي يخرج لي بان لا كونتيتي تساوي 24 ناقص 8 بي على 20. يعني غنخرج لو بري باش نلقى لو بري، يعني غنخرج لو بري غادي يخرج لي بان لو بري تيساوي 60 ناقص 5 على 2 كو. إذا لا غوسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي. لو بري لقيتو، يعني غنضرب في لا كونتيتي غتخرج لي بان لا غوسيت توتال هي هادي. باش نلقى لا غوسيت مارجينال يعني يكفي ان ندير لا ديريفي ديال هادي ديال لا غوسيت توتال. إذا لا غوسيت مارجينال تساوي 60 ناقص 5 كو. غندير ليغاليتي ديالي، لا غوسيت مارجينال تساوي لو كو مارجينال. لو كو مارجينال هو هذا لقيناه، يعني 60 ناقص 5 كو تتساوي جوج كو بلس 4. غتخرج لي بان لا كونتيتي تتساوي 8. باش نلقى لو بري غادي نعوض هاد لا كونتيتي في لا فونكسيون ديال لو بري اللي لقيت هنايا، غيخرج لي بان لو بري تساوي 40. هادو هما ليكيليبر في لو كا دو مونوبول سامبل. لو بروفي هو لا غوسيت توتال ناقص لو كو توتال، يعني قال لك ليكيليبر يعني تحدد لا كونتيتي. ردوا البال مزيان، غادي تحدد لا كونتيتي ديكيليبر، لو بري ديكيليبر، وسي غتحسبوا لو بروفي. إذا لو بروفي تيساوي لو غوسيت توتال ناقص لو كو توتال اللي هي 8 فوا 40 ناقص هادي لا فونكسيون دو كو توتال، يعني غنعوض هاد لو بري بالقيمة ديالو إلى كونتيتي بالقيمة ديالها، غيخرج لي بأن لو بروفي تيساوي 124. بالنسبة لا دوزيام كيسيون، déterminer l'équilibre en appliquant la politique de la discrimination par les prix. إذا في لو مونوبول سامبل قلت لكم باللي يعني تيكون عندها نفس لو بري في نفس في لي دو مارشي، ولكن هنا في ليكيليبر ديسكريمينون في لو مونوبول ديسكريمينون يعني تيكون عندنا في كل مارشي تدير واحد لو بري، يعني لو بري اللي غادي دير في هاد لو مارشي مختلف على هاد لو بري الا كنتي اللي غتبروبوزي في هاد لا دوزيام مارشي. اذا نشوفوا يعني اذا غادي تكون عندنا هنايا، انا عطيتكم هنا واحد النقط اساسيين، يعني باش في لو كاد ديال لا ديسكريميناسيون بار لي بري بليزيور روسيت مارجينال، يعني غيكون عندنا دو روسيت مارجينال في هاد الحاله هادي، روسيت مارجينال خاصه بلو مارشي 1 روسيت مارجينال خاصه بلو مارشي 2 avec le même coût marginal، وغيكون عندنا نفس لو كو مارجينال. اذا بالنسبه للسو مارشي 1 يعني عندنا كيو 1 تساوي 12 ناقص 5 بي على 20، هي هادي اللي عطينا هنا، يعني لو بي 1 غنخرج بي 1 هنا لو بري 1، يعني غتخرج لي هنايا من بعد التبسيط غيخرج لي بان لو بري يكفي، يعني غترجعوا لو بري لهاد الجهه ولا كونتيتي لهاد الجهه وغتحسبوا غيخرج لكم بان لو بري هو هذا. من بعد التبسيط لو بري تيساوي ناقص 4 كيو 1 بلس 48. الغوسيت توتال 1 ياك، يعني غتكون لي عندنا هنا الغوسيت توتال 1 والغوسيت توتال 2، يعني نحسبوا بالنسبه لا بروميير مارشي لو سو مارشي 1. حنا خدامين دابا مع لو سو مارشي 1. اذا الغوسيت توتال 1 تساوي بي 1 فوا كيو 1 تساوي ناقص 4 كيو 1، يعني لو بري فوا كيو 1 غتخرج لي بان لا غوسيت توتال هي هادي. اذا الغوسيت توتال باش نلقى لا غوسيت مارجينال هي لا ديريفي ديال الغوسيت توتال. اذا اللي درت لا ديريفي لهادي غيخرج لي بان لا غوسيت مارجينال 1 تساوي ناقص 8 كيو 1 بلس 48. غندير ليغاليتي ديالي، قلنا غتكون عندنا غوسيت مارجينال 1 تساوي لو ميم كو مارجينال. لو كو مارجينال ديجا لقيناه، اذا عندنا هنا لا غوسيت مارجينال الا درت ليغاليزي يعني خرج بان كيو 1 تساوي 3.5، وباش نلقى لو بري يكفي اننا نعوض في هاد لا فونكسيون هادي، غيخرج لي بان بي 1 تساوي 34. اذا بالنسبه لو سو مارشي 2 يعني غتولي عندنا كيو 2 اللي هي هادي، باش نخرج لو بري يعني يكفي انني نرجع هادي لهاد الجهه، لو بري 2 تساوي 80 ناقص 20 على 3 كيو 2، دونك لو غوسيت توتال 2 تساوي
le prix de fois la quantité. يعني غيخرج لي بأن لا غوسيت توتال دو هي هادي. باش نلقى لا غوسيت مارجينال يكفي نديرو لا ديريفي ديال لا غوسيت توتال. إلا درتو لا ديريفي ديال هاد لا غوسيت توتال غتخرج ليكم لا غوسيت مارجينال دو تتساوي 80 ناقص 40 على 3 كيو دو. إذا غندير نفس ليغاليتي، يعني الغوسيت مارجينال دو تتساوي لو كو مارجينال. إلا درت ليغاليزي غيخرج لي بأن كيو دو تتساوي 4.95. إلا غديرو جوج الأرقام الفاصلة. إذا لو بري دو باش نلقاه يعني غنعوض هاد لا كونتيتي في هاد لو بري، غيخرج لي بأن لو بري دو تتساوي 47. إذا بالنسبة لو بروفي، لو بروفي توتال ديال هاد لي دو مارشي، le recette total 1 plus le recette total 2 moins le coût total. Le recette total 1 تساوي P1 fois Q1. Le recette total 2 تساوي P2 fois Q2. وهنايا الكو توتال هو اللي عاطيني في المعطيات ديال ليكزيرسيس، هو نفس لو كو توتال. اذا هنا بالنسبه ل P1 راه باينه خرجت لي هنايا P1، وبالنسبه ل Q1 هي هادي، وبالنسبه بالنسبه للغوسيت توتال 2 ناقص لو كو توتال. ولكن هنا في لا فونكسيون دو كو توتال عندي هاد كيو راه هي Q1 زائد Q2. ردو معايا البال مزيان، يعني غندير Q1 زائد Q2. إلا درت هنا Q1 زائد Q2 3.5 زائد 4.95 راه هي 8.45. يعني وغنحسب يعني هاد كيو في لو كو توتال هي Q1 زائد Q2. إذا غيخرج لي بأن لو بروفي توتال يساوي 146.44. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.